اول 200 جنيه اسرقها من ابويا، اطلع بقى ايه احوش في السطح. هو بيعمل ايه ده؟ هو رايح فين ده؟ بس كده، انا كده اول 200 جنيه اجمعها. اعمل ايه بقى؟ اخبيها فين؟ اخبيهم هنا. وكده ابويا ما يبقاش هيعرف مكانهم خالص، لو اتشقلب يبقى هيعرف مكانهم. في وش الزباله كده كاني مفيش حاجه. حلو قوي المكان ده. اول ما اجمع 1000 جنيه اخدهم واسافر. بس كده. قفشت منه كمان فلوس. بس كده، كده بقى 400 جنيه. ناقص 600 جنيه واسافر. الواد صاحبي مستنيني في البلد. فكده 400 جنيه، كده ناقص 600 جنيه. لا انا مش مستريحه للواد ده تاني مره يطلع السطح. انا بقى اطلع وراه اشوف فيه ايه. ايه ده مجمع بالميات. لا انا مش مستريحه للواد ده باين عليه وراه إنا. بس انا هستناه يطلع تاني واشوف بيعمل ايه. بس كده، دول كمان 600 جنيه مع 400 يبقوا 1000. اروح انا بقى اسافر، اسيبهم هنا مع اخواتهم، انزل اعمل حمام واجي. كده 1000 جنيه. خليهم هنا بقى ايه في الطبق ده، انزل اعمل حمام واجي. يا ابن الايه، انت بتعمل ده كله عشان تسافر؟ وحياة امك تاخد الفلوس مني. 1000 جنيه والله انا خدهم. انا هاخدهم بقى واشوف هيسافر ازاي. اشوف بقى هيعمل ايه. هسافر. العبيط جه اهو. 1000 جنيه، 1000 جنيه محوشها اسافر بيها. 1000 جنيه، شا عمري، شا عمري، شا عمري، شا عمري راح.